Bon خرجنا دراهمنا عرب DZ. قبيلات كنت غادي نشري قلت لكم l'euro، ومن بعد تفكرت قلت قبل نقضي الصالحة قدام ميشو الغاشي. كانت عندي واحد العفسة هنا تاع des papiers. Après دروك رانا موليين، دروك نطلعو نشرو 100 اورو، راني مسحقها لواحد العفسة. Algérie Télécom كي تلغى لهم ما يجوش، شحال وانت تقعد تدلق لهم باش يجوا يساووا لك ديك الصالحة ولا. قلت لكم يكون يدير بالك يكون يدير 30 ولا 22 90، حتى راه يطيح بشوية، فاهم. انا كاين واحد تشوف ال plus sérieux، انا ما نقدش نفيلمي هنايا وكش صاي، فهمتوا les DZ. Mais كاين واحد كاع يعرفه اللي كان عنده اللي يبيع les lingettes، يبيع c'est هو كيما قال لك le plus sérieux هنايا كي تبغي تبدل l'euro راه باين، راه مبلع الحوانيت تاعو في زوج، راه يساوي فيهم. هذاك هو اللي نبدل عنده، ما نبدلش عند واحد اخر. Sinon هذا الطريق منا كاع يبدلوا l'euro. OK mais le plus sérieux اللي قلت لكم عليه اللي يبيع les lingettes و cosmétique جاي في ال coin هنايا، هذا هو اللي نبدل عنده هنا. Les autres بدلت خطره ولا جوج خطرات ولا، sinon même كي نبغي نشري la même chose، كي نبغي نبدل وكي نبغي نشري كذلك. يا هذا يعطيك سومه نيشان. وفي العاصمة شفتو يبدلوا الدراهم برا en plein air، هكاك يدور في الدراهم، l'euro l'euro l'euro، دولار دولار دولار. دوك كي نوصلو نبدلو نعاودو نقول لكم les DZ. OK نخيلها بعدا 200 ميلات ندرحات، راك فاهم. تخمام تاع les DZ. لا عطاتني 200 ميلات دروك خرج غير 200 ميلات. Mais كاين وحدين ماشي من البنكه وخارجين يستحفظوش، يوسخوهم، يكتبوا في الدراهم، راك تعرف les DZ. انا شريت 100 راه يدير 23 ويشري عليك 270، 22 70، 22 70 ويبيعوا 23، هاي 100 اورو. OK voilà DZ. هنا وليت القرابة parce que غادي نتلاقى انا واحد السيد، ودائما كي تجو هنايا هاد البلاصة toujours كاين هذا ال vieux هذا، كنولو ندعو ليه حاجة، نتفكر بكري، نتفكر la belle époque، نتفكر la belle époque، نتفكر الصغر تاعي، يبيع حلوة اللوبيا، يبيع مش كاع من يجيب صورة تاع بكري، راك فاهم. والله لا طاحت لكم l'occasion كنتو منا في القرابة، والله العظيم شرو ça fait plaisir، شرو عليه ما شاء الله. ندير ليه كوكا ولا ندير ليه عفسه ولا، المهم نشري عليه، فاهم هكاك. وشريت واحد الحلوة دوك نوريها لكم كي تدخل للدار، نوريها لكم واحد الحلوة قديمة لقيتها في الجزائر. كي ندخل نوريها لكم تشوفوها. قال لي راني مريح في ديك القهوة، شحال كيسماها هذيك القهوة، ماشي بوسفور الاخرى. تلاقوا معاه l'euro راه طالع، 23 vraiment راه طالع خوا، راه في العلاليه راك فاهم. ها ولينا القرابة بعدا على كدايا ال vélo غير حدايا. كنت عشان كنت باغي ندير، كنت باغي نفوت لسوق الفلاح، كاين واحد تما يبيع الخضرة وكلشي نشري عليه هو خفاف، وجبت تانيك اخرى tomates cerises، كنت ندي عليه بو خفاف من تما وكاش ما نشري عليه شوية شوية شوية. Mais bon donc je suis obligé، mais راني sur place، انا غادي نتلاقى مع خونا هنايا، je suis obligé نشري كسمو هادي القهوة اللي قال عليها، je suis obligé نشري شوية، même خاصني طوماطيس، خاصني. والعودة الى شوية للريجيم. البارح شريت من الوهران بروكولي، شريت بروكولي شحال قال لي؟ قال لي 40 mille في بالي كان كيلو ولا مانيش عارف. نديرو شوية تاع وستوفيق تخلي يقرا تحضيري، دخل retard mais دخل الحمد لله يا ربي. ولا. وندير الروز، واحد les épices اللي شريتهم l'autre fois تاع الباكستان، هادوك شابين هادوك، والله العلي العظيم. وكي نولي نعاود ندي منهم تاع الباكستان تاع كي غاية. اما قهوة هذا، خلينا نعيط له في التليفون. المهم les DZ، شوية نعاودو نتلاقاو. ايا ويو، bon c'est bon les DZ، ما بقيتش كنت مسحقه واحد الصالحه، نديرو petit tour في الحفرة بوخافي parce que راني juste à côté. من بعد ما يقدنيش الوقت ندي نلقى شوية طوماطيس، دي معايا شوية طوماطيس، بصله راها عندي، بطاطا بحال ما عندنا والو فيها في الدار. قلت لك غادي، قلت لها دير لنا بروكولي، شي دايرتها déjà البارح، بقى شوية نديرو فيها روز ابيض ثاني راه باقي من البارح، بشوية تاع les épices avec une salade verte. السلاطه راها تانيك عندي، شريت البارح. OK، حاجة بخفاف، زيتون عندي من المهم حاجة خفيفه. العودة الى الريجيم، déjà في العاصمة j'ai pas trop abusé. العاصمة à part دوباره وكيسموها، دخلتها غير حوت في العاصمه، ولا كليت خطره ولا جوج خطره كليت بيتزا carrée، sinon دخلتها غير les salades و les fruits، ما كليتش حاجة ثقيله، les pizzas، ما كليتش كاع بيتزا. هاد الصوالح كاع حطيتهم هاد فيني. puis قلت لكم تيتي وفيتي، تيتي وفيفي راه عندهم دارت زوج بيضات مسكينه. كي نولي سقسي خويا هنايا، نعقل انا بكري جداتي الله يرحمها ويوسع عليها كدير لهم les journal، ال journal يقطعوه بصح قدام تزيد، ماشي درك طفر، درك زيدت و باركولي باركولي. جابونا فتيتي، جابونا فتيتي والزواج مانيش عارف كيسموه، والله ما خلي توفيق هو اللي يسميه لنا. فهمي فهمي فهمي، قرقع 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 قرقع. خاصنا الطوماطيس هي الاولى تكون مليحة. انا خاطر انا يعني قلت لكم déjà الصباح كيف القرقاع، عرفتوه. شوف لا كاع ماشي مليح هذا، شوف لا كاين كلشي بيض وفوته. كلمة ما تقولهمش راه.